السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير وصحة وسعادة. أتمنى أنكم أنتم لايك وكومنت وشير لفيديوهاتي، وأتمنى أنكم أنتم تساعدوني علشان نحاول نقدم محتوى كويس ومحتوى جميل ومحتوى لذيذ. النهاردة هنتكلم عن لو حضرتك أو حضرتك أستاذ أستاذة، لو أنت عايزة تستبدلي تلاجتك القديمة بتلاجة جديدة. التلاجات العادية أو التلاجة التقليدية والتلاجة بتاعت التبريد المزدوج. فالنهاردة هنقارن بين التلاجة العادية اللي هي التقليدية اللي هي نو فروست بس التقليدية، والنو فروست اللي هي التبريد المزدوج. يعني احنا في من حوالي سنتين كده كنا عملنا فيديو مقارنة بين التلاجة ودي نو فروست ودي نو فروست، بس دي ماركة ودي ماركة. النهاردة هنتكلم عن الاتنين نو فروست، بس دي اللي هو دورة النو فروست العادية والنو فروست ذات التبريد المزدوج. تمام؟ تمام. دائرة التبريد اللي هي التقليدية عبارة عن كومبرسور ومكثف وكوندنسر ومبخر أو كويل. إيه اللي يخليني أنا أستبدل التلاجة القديمة بتلاجة حديثة تبريد مزدوج؟ أول حاجة نسبة الرطوبة. نسبة الرطوبة في التلاجة التقليدية ممكن تلاقيها في الرينج من 30 ل 35% نسبة الرطوبة. يعني ايه نسبة الرطوبة؟ نسبة الرطوبة هي لما الرطوبة تعلى في التبريد يعلى او درجة الرطوبة تعلى، ده معناها ان بتحافظ لي على الخضروات فريش، زي مثلا زي الخضروات كمثال يعني الخس، البتنجان، الطماطم، اللي هي الحاجات اللي يعني الى اخره، الحاجات اللي بتتحط في الحفظ. يعني الحاجات اللي هي بتتحط في الحاجات اللي هي بتتحط في الحفظ، الحاجات اللي هي بتتحط من تحت في الحفظ. في التلاجات طبعا، في التلاجات العاديه اللي زي دي، فهو في التبريد المزدوج نسبة الرطوبة مخليها 70%، فبالتالي عدد الأيام هتزيد. يعني ايه عدد الأيام هتزيد؟ يعني بمعنى لو هي في التلاجة التقليدية للتلاجات العادية اللي زي كده نو فريست بس تقليدية، لو هي مثلا تعيش مثلا 3 ايام الخضروات، في التبريد المزدوج ممكن الخضروات تعيش 6 ايام و7 ايام. طب هو اللي خلى الخضروات تعيش فترة اطول ان هو في التلاجات اللي هي التبريد المزدوج زود نسبة الرطوبة وخلاها 70%. تمام؟ تمام. طيب، كمان في حتة تاني ان ممكن في التبريد المزدوج هو كان يعني مخلي في التبريد المزدوج كان مخلي الكمبرسور واحد، وفي التقليدية كمبرسور واحد، او في التلاجة النفرس التقليدية كمبرسور واحد. طب هو ايه اللي عمله؟ اول حاجه عمل ايه؟ قلنا اتكلمنا عن نسبه على الترطيب هو يعني يسيب الحفاظ على الاطعمه طازجه. الحاجه التانيه في الفرق برضو بين الثلاجات اللي هي التقليدية والتلاجات اللي هي التبريد المزدوج عدم اختلاط الروائح، لأن كل دايرة منفصلة عن التاني. يعني هو عامل لك الفريزر في التبريد المزدوج الفريزر لوحده، والكابينة اللي تحت عاملها تلاجة لوحديها، يعني يعتبر
هم في جسم واحد، في بودي واحد، بس تلاشتين منفصلتين عن بعض. بحاطط كويل في الكابينه اللي تحت، وحاطط كويل في الكابينه اللي فوق. يعني حاطط كويل في الثلاجه اللي هو بتاعت الحفظ، وحاطط كويل في الفريزر بتاع الحفظ. الحاجه التاني عامل مروحه تبريد للفريزر، وعامل مروحه تبريد للكابينه اللي تحت. يعني عامل في مروحتين تبريد واثنين كويل. عامل بس الكمبرسور واحد، ودايره تبريد واحده. في التلاية التقليديه اللي هي العاديه اللي زي دي عامل موتور واحد، موتور كمبرسور واحد، وكوندنسر، ومروحه تبريد، وكويل واحد. تمام كده. كان الهواء دايره الهواء ببساطه، دايره الهواء كانت في الفريزر، وبعد بتنزل تحت في بتاع في درج الحفظ، وبعد كده بتاخد الدوره بتاعتها بتنزل، وبعد كده بتطلع تاني، لان احنا عارفين كثافه الهواء البارد اتقل من كثافه الهواء السخن، فبالتالي درجه حرارته منخفضه ينزل لتحت ويحل مكانه. بينزل لتحت، الهواء البارد ينزل لتحت ويحل مكانه والهواء السخن يطلع لفوق. والدوره ماشيه كده، بتاعت الهواء، دوره الهواء ماشيه كده. انما في التبريد المزدوج عمل فصل بين دايره الفريزر ودايره ودايره الثلاجه اللي هي دايره الحفظ. يعني كل ده، وبالتالي الروائح ما بقتش تختلط في بعضها. يعني وبالتالي مش هتلاقي ريحه اساسا، لان الهواء بتاع الثلاجه مختلف عن الهواء بتاع الحفظ. الهواء بتاع الثلاجه مختلف عن الهواء بتاع الحفظ. اتمنى ان النقطه دي تكون وصلت. الهواء بتاع الثلاجه مختلف على النقطه بتاع الهواء بتاع الثلاجه مختلف عن النقطه بتاع عن دائره التبريد، هواء التبريد بتاع الحفظ. بالتالي دي يعتبر تلاية، والتاني يعتبر تلاية. يعني الفريزر يعتبر تلاية والتاني تلاية، بس هما الاتنين شغالين بكمبرسور واحد. خلوا بالكم من الحتة التانية دي، هاتي حتة حلوة وجميلة. ايه هي الحتة التانية دي؟ الكمبرسور كان في التلاية التقليدية كان كمبرسور عادي. يعني غير كمبرسور غير موفر للطاقة. انما في الثلاجات اللي هي التبريد المزدوج هتلاقي الكمبرسور شغال بتكنولوجيا الانفرتر، وبالتالي هو يوفر في استهلاك الطاقة. الحاجة الثانية في كنترول فولتج على الكمبرسور. يعني ايه الكلام دوت؟ في التقليديه، في التلايه النوفريست اللي هي العاديه، اللي هي الكل متعرف عليها، كان هو كان لسه ما طلعش تكنولوجيا الانفرتر، وما كانش فيه كنترول للفولت. بمعنى ان في نسبه سماح يقدر لو الفولت وصل لدرجه معينه يفصل الكمبرسور، ولو في اندر فولتج يفصل الكمبرسور، لو في اوفر فولتج يفصل الكمبرسور. بمعنى يعني لو بالنسبه للصيف وقت الذروه، لو احنا مثلا هنا في مصر عندنا 220، لو الفولت انخفض وصل 200 يدي اشاره للكمبرسور ان هو يفصل. ولو الفولت عالي وصل 240 يدي اشاره للكمبرسور اللي هو الفولتج كنترول، يدي اشاره للكمبرسور بيقول له افصل. بالتالي في كنترول فولتج على الفولت، وبالتالي ده بيحمي الكمبرسور ويحمي الثلاجه ككل. ده اللي بيميز التبريد اللي هو المزدوج، عن الثلاجات اللي هي العاديه والثلاجات التقليديه. لو انت قاعد في السعوديه شغالين في ثلاجات شغاله بفولت 110، فتلاقي نسبه السماح
مثلا لو هو اوفر فولتج مثلا وصل 120، لو اندر فولتج وصل مثلا 100، هتلاقي الكنترول فولتج هيدي اشاره للكمبرسور بيقول له يفصل، وبالتالي في ريموت كنترول على على الفولت، وبالتالي بيحمي الكمبرسور ويعتبر بروتكشن واوبشن زياده في واساسي كحمايه للكمبرسور وحمايه للموتور. وده الحاجه الثانيه اللي بيفرق بين التبريد المزدوج والتلايه التقليديه، نسبه استهلاك الطاقه. يعني مثلا ممكن توصل ل 50%، يعني التلايه اللي هي النوفريس العاديه عن التبريد المزدوج نسبة استهلاك الطاقة فيها توصل لتوفير 50%. الحاجة التانية موضوع الجهاز اللي هو بيتحط بينقي التلاية من البكتيريا ومن الحياة الضارة. أظن كده. أتمنى أن أنا أكون وصلت معلومة. بالفرق بين التلاية اللي هي التلاية التقليدية والتلاية ذات التبريد المزدوج. نقول الخلاصة باختصار ان التلاية اللي هي بتكنولوجيا التبريد المزدوج الأطعمة الطازجة بسبب محافظة على نسبة الرطوبة عالية، وقلنا توصل ل 70%. التلاية التقليدية تفقد الأطعمة ونسبة الماء بها بسرعة كبيرة بسبب امتصاص نسبة الرطوبة، ولو حبينا نجيب نسبة من 70 ل 30%. الحاجة الثانية اللي هي التلاية التقليدية بتستهلك مستهلكة للطاقة، إنما التبريد المزدوج موفر للطاقة. الحاجة الثانية اللي هو الترطيب وسبب الحفاظ على الأطعمة الطازجة، وعدم اختلاط الروائح بين التلاية والفريزر. احنا قلنا كل جزء منفصل عن الثاني. الحاجة الثانية الكمبرسور الديجيتال واحنا قلنا الميزة بتاعتها ان كل واحدة منفصلة عن الثانية، كل تلاية مستقلة عن الثانية، بمعنى ان الفريزر تلاية لوحده، والكابينة تحت الحفظ تلاية لوحديها، بس الدايره باختصار هو كمبرسور واحد. الميزه اللي هنا كمبرسور واحد. ما حدش يا جماعه يكلمني يقول لي ان في ان التلايه، التلايه بكلمك عليها تبريد مزدوج بس بكمبرسور واحد. بس هي الفرق ان في كويل للمبخر وفي كويل للحفظ، الكابينه بتاعت الحفظ، بس بكمبرسور واحد وكوندنسر واحد وفلتر واحد وكابيلاري واحد. انما اللي هو في نوعيه من التلايات كانت نزلت بس زمان قبل ما يخترعوا، كانت نزلت ان هو بيشغل لي الفريزر بكمبرسور، وكان بيشغل الحفظ بكمبرسور. يعني كان بيشغل الموتور التلاية كان بيستخدم 2 كمبرسور. انما في التبريد المزدوج هو كمبرسور واحد بس. الفرق ان دي دايره لوحديها ودي دايره لوحديها، فبالتالي الروائح لو في حاجه في الفريزر ريحه مش كويسه ما تختلطش بالفريزر بتاع الحفظ. في التلاية التقليديه هو التبريد واحد، لان هما في مروحه فان واحده بس وكويل واحد. انما في التبريد المزدوج هو استخدم 2 كويل للحفظ وكويل للفريزر، وبالتالي هو استخدم وبالتالي كل واحدة منفصلة عن الثانية. الحاجة الثانية الأداء في التبريد المزدوج أسرع من الأداء في التلاية التقليدية العادية. أتمنى إن أنا أكون قدرت أوصل المعلومة، الفرق بين التلاية التقليدية والتلاية ذات التبريد المزدوج، وليه السبب إن أنا اللي عايز يغير تلاجته
ما يشتريش اللي هي يعني هو ما يجيبش التقليديه، كل واحد طبعا وظروفه. بس يستحسن لو انت هتغير او انت هتشتري جديد، يستحسن انك انت تشتري نظام التبريد المزدوج، علشان اوفر وتجميد اسرع، وفي امكانيه انك انت في شاشه مزود بشاشه ديجيتال، ان ممكن تتحكم انك انت ممكن تشغل الفريزر لوحده لو انت وتخلي الوحده اللي تحت ستاند باي، او العكس انك انت تشغل الوحده اللي تحت الكابينه اللي تحت تشغلها تخليها اون، وتخلي الفريزر ستاند باي، او العكس. في امكانيه انك انت تحط مأكولات من غير ما وتحافظ عليها فتره اطول. اتمنى ان انا اكون وضحت الفرق بين التبريد المزدوج والثلاجه التقليديه. التقليديه يا جماعه معناها الثلاجه النو فروست، اللي هي مش معنى التقليديه مش الثلاجه دي فروست، عشان بس الناس تحاول تفهم انا اقصد ايه من الثلاجه التقليديه. الثلاجه التقليديه ثلاجه نو فروست مش ثلاجه، والثانيه التبريد المزدوج برضه ثلاجه نو فروست. اتمنى ان كنتوا لايك وكومنت وشير للفيديوهات، واتمنى ان كنتوا تكونوا استفدتوا. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.